السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طلبة الثانوية العامة، النهاردة إن شاء الله بإذن الله هنحل مع بعض الامتحان السادس. الامتحان السادس هتلاقيه موجود عندك صفحة 104. يعني نشوف مع بعض الامتحان ده بيقول إيه. طبعا فواياجي، يعني فواياجي السفر، سون نوتر فامي بدون العيلة. كوم بونس لو جون فرنسي، ماذا يعتقد في ذلك الشباب الفرنسي؟ فيليب 14 عنده 14 سنة بيقول أنوتراج في عمرنا الآباء بونس بيعتقدوا إن وني أنكور بكتير إن إحنا لسه صغيرين بور بارتير سيل عشان نسافر لوحدنا. جيفوا أنا شايف qu'il y a une solution, في حل، c'est de voyager avec le lycée، هو السفر مع المدرسة. moi je viens de faire du voyage، أنا سافرت en Italie في إيطاليا أو إلى إيطاليا avec le lycée مع المدرسة. j'ai été tout le temps وكنت طول الوقت avec des jeunes de mon âge، مع الشباب من عمري. tout organisé، كل شيء مجهز. et les parents ne sont pas inquiets، والأهل أو الآباء مش قلقين الآن. سيسيل أكانزون عندها 15 سنة بتقول جي توجور ان فاكونس، أنا بسافر دايما في أجازة افيك مي مع والدايا. جي فودري بارتير افيك دي زامي، بحب أسافر مع أصحاب بور فوار دي جون عشان أشوف ناس اي دي ليو وأماكن ديفيرون مختلفة. لكن جون سيزون 16 سنة بيقول موا جي ان جروند اكسبيريونس، أنا عندي خبرة كبيرة. مي بارون فون مي ليسي بارتير، أهلي هيسيبوني بارتير أسافر افيك لي زامي مع الأصحاب اون جويي في يوليو اون إسبانيا في إسبانيا. On va vivre beaucoup d'aventures، هنعيش كتير من المغامرة. on va apprendre à vivre، وهنتعلم ازاي نتعايش. لكن مارتين 14 عندها 14 سنة بتقول موا جو باس مي فاكونس بعد اجازتي اون فامي مع العيلة. نو سوم ان تري جراند فامي، احنا عيلة كبيرة. جي ساك فرار اسار، عندي 7 اخوات صبيان وبنات. اي بوكو دو كوزان، ولاد عم. الور اذا لي فاكونس الاجازة سي لو بليزير دي سي رونكونتري، هي متعة اللقاء. يلا بينا نشوف الوثيقة. عبارة عن، طبعا مفيش مقالة هنا، مفيش دعاية، هي عبارة عن انكت، يعني انكت بحث. لي بيرسون الشخصيات دون سي كومون في الوثيقة دون لور زافي، بيعطوا رأيهم، ولا اكسبريم لور سوي، بيعبروا عن أمنياتهم، ولا اكسبوز لور بروجي بول فيوتشر، طبعا هم بيعطوا الرأي مش بيعرضوا مشروعات الأجازة. جون في سي فواياج، جون بيسافر مع، نشوف جون نرجع له كده عشان نطمن. فين جون ده؟ ملاحظين يا جماعة ان هو بيقول انا عندي خبرة واهلي بيسيبوني اسافر لوحدي. جي فودي طبعا افيك لي زامي، مع الاصدقاء. يبقى طبعا الراجل ده بيسافر افيك دي زامي مع اصحابه. دبر فليب وفقا لرأي فليب لا سوليسيون ايه، الحل هو طبعا لو فواياجي افيك لو ليسي، السفر مع المدرسة. مارتان ولا مارتين بريفير باسي لي فاكونس، بتفضل الأجازة طبعا افيك سي زامي. نرجع نشوف مارتين، هنلاقي مارتين بتفضل إنها تتعايش مع العيلة أو تسافر مع العيلة. فين العيلة؟ أهي. جون في سي فواياج بيعمل رحلاته في الصيف ولا في الشتاء ولا في الربيع. نرجع لجون كده ونشوفه. فين جون؟ أهو بيقول أنا عندي خبرة كبيرة وأهلي هيسيبوني أسافر مع أصحابي في يوليو. يوليو ده يا جماعة ده صيف، يبقى بالتالي الأجازة بتاعته تبقى ونكتب في الصيف. سيسيل انفوار بتحب تشوف طبعا أماكن مختلفة، هي قالت في الوثيقة. طب نرجع تاني الوثيقة معلش عشان نطمن. عايزك تشوف أماكن مختلفة، ناس مختلفة وأماكن مختلفة، ناس مختلفة وأماكن مختلفة. طب هنا كاتبة أصدقاء مختلفين؟ لا طبعا،
يبقى الإجابة أماكن مختلفة. الوثيقة التانية نشوفها مع بعض. فانسون بيقول ساليو بيير سافا ازيك. بيير قال له سافا تري بيان كويس. فانسون قال له اسكو تي ام فير دو سبور بندون طون ليبر اثناء وقت فراغك. قال له بيان سور جادور لي سبور بعشق الرياضة. قال له ما اوسي كال سون تي سبور بريفري ايه هي رياضتك المفضلة. قال له جيم بيان لو فوتبول لي بادمنتون كرة ريشة باسكت. قال له moi je préfère la natation بحب السباحة mais j'aime aussi regarder le tennis لكن كمان بحب اتفرج على التنس. قال لك تلاقي في التلفزيون. قال له الو au centre sportif de notre quartier يلا بينا نروح المركز الرياضي للحي. قال له non j'ai très faim انا جعان. قال له allons-y يلا بينا après بعدها nous mangeons dans le restaurant باشا هناكل في مطعم الباشا juste à côté du centre جنب المركز الرياضي. قال له نو جي مال على راسي وجعاني اي جو دوا فير دي ديفوار ولازم اعمل واجبات سي امبورتون وده مهم. بتاكلوا دوما يمكن بكره. قال له داكور ادوما غدا اون فاي اللي نروح هناك. يلا بينا نشوف. طبعا يا جماعه دي فاطمه علاء اولى اداره طب اسكندريه. كانت شهداء التحرير وماليش شهداء التحرير ثانويه بنات. عقبالكم يا رب كده اما نفرح بيكم ونحط صوركم جوه الكتاب. شوازي vrai ولا فو. فانسون ne va pas très bien مش بخير. نرجع لفانسون ونشوفه هو قال ايه هنا. قال جي مال على راسي وجعاني يبقى هو فعلا مش بخير. يبقى الإجابة فعلا هو مش بخير. يبقى الإجابة فعلا فري. هنا المفروض الإجابة بتاعتي فري. بيير انفيكت فانسون بيعزم فانسون à regarder un match de football. لا هو بيعزمه نشوف ماتش كرة قدم. نشوف ماتش كرة قدم ولا ايه بالظبط. بيقول له allons au centre sportif de notre quartier. قال له j'ai faim. Alors allons-y après nous manger dans le restaurant Bacha juste à côté au centre. Alors j'ai mal à la tête je dois faire du devoir. طبعا مش رايح دكور. قالوا ما on va y aller. لكن هو قال له ان هو رايح عشان يشوف ماتش كرة قدم. جو بيفرج ناتاسيون جو بيفرج على التنس. بيفضل يتفرج على التنس في التلفزيون. قال له فوق سوسيال. يبقى طبعا هنا نرجع تاني لموضوعنا. بيير بيعزم فانسوا على regarder un match de football. ما قالوش كده طبعا. اللي هي ريستوران بدو سونتر سبورتيف فيه مطعم جنب المركز الرياضي طبعا فري. aujourd'hui Vincent va sortir avec Pierre مش aujourd'hui قال له demain. Vincent vient de manger أكل لم أكلش. Pierre fait très bien de la natation بيلعب كويس قوي السباحة. هنشوف هنا فانسون بيقول je préfère la natation. لكن هل بيير بيلعب ناتاسيون ولا؟ طبعا الإجابة غلط. نرجع لموضوعنا. هذه المواقف tu ne peux pas bien manger. انت ما انتش قادر تاكل تدي هتقول ايه؟ طبعا جي مال اودون سناني وجعاني. استحالة تبقى رجلي الوجعاني واستحالة تبقى برضه رجلي الوجعاني. هي عندي ألم في اسناني يبقى كده منعني ان ناكل. تشيكي مال على جنب انت عندك ألم في الساق تدي هتقول. طبعا الإجابة واضحة اهي. مش عارف ألعب أو أركب عجل. انت بتنصح صديق عيان تدي هتقول له. صديق عيان هتقول له ما تنامش في السرير. هتقول له مانجي بوكو غلط. هتقول له في السبور. صديق عيان قول له مارس رياضة. ما أحيانا الرياضة بتبقى شفاء لبعض الأمراض. تكتسواف انت عطشان قوي تدي هتقول عايز ازازة مية معدنية. tu parles معلش ده فيرب بارلي. tu parles دين كولير دين دولار فيزيك بتتكلم عن ألم بدني. هتقول j'ai mal au ventre عندي ألم في بطني. tu demandes un ami le lieu de l'entraînement انت بتسأل صديق عن مكان التمرين. tu dis هتقول له où tu t'entraînes انت فين بتتمرن. tu parles du sport préféré de ta sœur بتتكلم عن الرياضة المفضلة لأختك. tu dis هتقول
elle aime bien la natation، هي بتحب أوي السباحة. أنت بتسأل صديق ce qu'il va faire، ماذا سيفعل طول السواري في السهرة، هو قال je vais aller au cinéma avec les copains، هروح السينما مع أصحابي. Vous demandez à votre ami de quoi on a besoin pour faire de l'équitation. l'équitation طبعا محتاجة شيفال، حصان. votre ami vous demande، صاحبك بيسألك votre avis، على رأيك sur le tennis، في التنس. vous dites، قلت له أنا شايف إن التنس رياضة طبعا كلاسيك، هي الإجابة. اللي بعده je trouve le canyoning، الكانيونينج مذكر، dangereux يبقى très dangereux، لا trop dangereux كمان، لأن كي وترو شيء واحد بيجي وراهم صفة. opinion هديها كلمة مؤنثة عشان opinion مؤنثة. moi je m'ennuie أنا بمل في حصة ال ABS، حصة الألعاب. je travaille mieux que Jean et Julien، أنا بشتغل أحسن من جون وجوليا. tu m'attends pas، أنت مش هتستناني. si j'ai le temps، بل هستناك، ده أنا عندي وقت. je vais à la patinoire، ça te dit؟ non ça ne me dit rien. bon السؤال بتي يبقى الإجابة بمي. وي سكت إيدي مؤنثة يبقى سكت مؤنثة. tu fais سبور جمع مذكر يبقى لازم كل تبقى جمع مذكر. si tu veux سمبا ton إيدي مؤنثة بس هتاخد طن لتجنب المتحركات. tu prends ce parapluie، non je ne le prends pas. parapluie مذكر يبقى le مذكر. tu copains tu les as rencontrés، كوبين هنا جمع مؤنث يبقى لازم رونكونتري، لازم تبقى جمع مؤنث. دي الإجابات كلها. الإيميل tu vas à la fête de Lily، oui je vais à la fête de Lily. tu portes quoi تلبسي؟ je porte من غير الأس une chemise et un jean، ده لو ولد بيتكلم. quel est le thème de la fête، موضوع الحفلة. le thème de la fête et موضوع الحفلة بيكون اهو يا جماعة، le thème de la fête est un déguisement en profession. في شكل مهن طبعا، وتعديل بس الايه لكلمة فكت. لو كان لافكت موضوع الحفلة هو حفلة تنكرية في شكل مهن. طبعا ده كان الايميل. نشوف مع بعض. اتكلم عن رياضتك. طبعا عندك الموضوع صفحة 655. انت بتقضي الويك اند في الريف. عندك الموضوع صفحة 57. ايه هي نشاطاتك اللي بتعملها واللي مش بتعملها. واشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.